أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يونس مكية. यूनुसी क्यों नहीं है? यूनुसी मूसा जैसे है। यूसुफ़ा नाम है ना, मबनियात में से हैं, यानी या तो ज़बर आएगा या पेश आएगा, ज़ेर नहीं आएगा। इसमें मारफा और उजमा ये दो चीज़ें जमा हैं। इसको थोड़ी बहुत समझ आया, मुझे भूल गया सर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा तिल्क आयातुल किताबिल हकीम। أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم رجل أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. وعملوا الصالحات
كفروا فلهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وقدره هو لمقر وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا حياة الدنيا ويار صبرنا تشكنا غلط واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون सीधे हाथ की उंगली रखना गलत पड़ा कोई समझ नहीं आई इधर إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتها الأنهار तहतिहिमुल अब इसीलिए रुकू एक कर रहा हूँ कि आपसे नहीं पढ़ा जाता ना पढ़ा सकता हूँ एक रुकू का ये उसूल सही है ठीक है तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु फी जन्नातिन नईम تجري من تحتهم الأنهار في जन्नातिन نعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين وآخر
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. صدق